اللهم صل، اللهم صل على محمد وآل محمد. شباب، شباب، خشنا شباب، يا الله خشنا، يا الله خشنا، خشنا شباب، خشنا، يا الله شباب خشنا، يا الله اللهم صل على محمد، يا الله اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. يا الله صبحكم الله بالخير، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله زينين. شنو الاخبار شباب؟ شاي وسيجارة وصيد على هذا المنظر. اليوم المادة كلش نازلة، فاليوم بلد، نرجع على البلد شوي. يا الله هي جاي تاكل، بس تاكل ناعمة. بين عندكم؟ لا ما ادري، ما عليه. سنتين ما جاي تاكل، هسه جاي اذب لها طعم مال سمتي، بس ما جاي تاكل. هذا النائم يقروش بيها ويكملها، طيح العجينة دار وجهه وراح. ابو اليوم المادة نازلة، شاصدنا شو اسمه بالشص، ولو انا ما اعرف للشص مو هالقد بيه. اذا ما عجبنا هذا المكان نغيره. بلطي بلوط لك، بلطي بلوط، ترجع ناعمة. علي يا أهل الفحول، تعي تعي. بلطي بلوط. هذا شلون تانيني؟ تعي يلا روح. البلد شفناه ما بي فايدة. رجعنا على الشص. شو صحلي يا اخي؟ الشص يسوي لك واهس. حتى لو ناعم ما يخالف، بس يسوي لك واهس للصيد. بس والله مرات ربعي يذبون على الكورنيش الجديد، والله يطقون خشن، يطقون خشن والله بالشص، بلطي خشن، سمكي خشن. احنا هنا شط العرب ايش كبره وش قده، بلطي وشانق، الشانق الاصله مو شانق، هذا البلطي الخايس يسمونه شانق، لا الشانق بلطي وشانق وسمتي، غيرهن ماكو موجودات بالشط. هاي اللي يقول لك شلق، هذا اللي يقول لك قطان، هذا اللي يقول شعم، هذني كلهن ما موجودات، كذب. باله ماكو غير هذا بلطي بلوط بلوط. ولك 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 اجت تطيح العودة بعدها. تعال يلا روح. يا فحل الفحول، عليه حتى يسوي لك واهس للصيد، يسوي لك واهس للصخام. مو ذاب لي بلد وصافين. ولو انا غشيت مساء اول ما جيت عرفت المكان. يا فحل الفحول، يا الله يا الله يلا وجه. السلام عليكم. وعليكم السلام حبيبي، يساعد بختك. شلونك؟ نعمه. رحمة امك شلون الصيد؟ والله نازله المد ولعبانه نفسي. هو فاتح بث يصور. سمتي اكل وماكو؟ سمتي؟ الماي مالح حبيبي، ماي ما مالح، مو مال سمتي. السلام عليكم. وعليكم السلام. الصفحة انا اقول افضل. العبادي الصفحة افضل. صاحبي هناك طق لو لا؟ والله بلطي. عليه. بس بلطي؟ بس بلطي. يعني بلطي حتى انا لاحقني. وين ما تروح البلطي؟ يقولون هناك سمتي ما شاء. من يصير الماي حلو. وين راح؟ ابا للبزون للبزون للبزون. شباب حتى لو ماكو صيد، واكو مو ماكو الحمد لله، بس حتى لو يعني ماكو سمتية، ماكو سمكة خشنة، احنا نستمتع بهاي هيك، هاي الطلعة كلش كافي. طلعت اول ما طلعت الفجر، طلعت من الليل بعدها ما شارقة الشمس، جبت لي لفات، اشتريت لي بطل مال شاي، قعدت هنا. بعدها ظلمة، يا الله، أكلت شربت شاي الحمد لله. هم بلوط، هم بلطوط بلطوط. روح. هاي الاجواء هي اللي تفتح النفس. يا الله. يلا وليك، يلا. ايه يا الله، خشنا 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 يا شباب، خشنا. ها. هاي مالت الشط، هاي مالت الشط الأصلية شباب. بقولها ذيلها وردي يجي. شردت نقل على يلا خيرها وغيرها، تعلمت للمثل. خيرها بغيرها. جرب بالطعم الخشن. كثر الله طقنا سمتية شي، ولو الماي مالح مو مال سمتي، بس ولا تقنطوا من رحمة الله. يا رب يا رب عليك ولا على غيرك. يا الله شيني هاي، شفتوها شباب؟ شفتوها؟ بالها يلا انا قاعد نسولف. يا اخي حلوة، شعور حلو من تقعد تصيد له خشنة وهوش تتعارك ويا هذا الشخص، ما يعرفها غير بس الصياد والله. تظل تتعارك وياها بالماي والله العظيم، مو على مود السمك، بس على مود لين ونستها. بس إذا ملاحظين انتم بالفيديوهات اللي قبلها وهذا الفيديو، السمك ما اخذه، اخذ بس كم وحده، اكو ناس تاخذه، ها اخذ هنا انطيهم وياه، ولا الباقي كله يرجع. مو على مود السمك احمد، بس انا اقول لك اكذب عليك اذا مو سمتيه وارجعها، لا فوق الكيلو ونص اخذها، بس جواهن لا ارجع. خليني اسولف لكم سالفه. هاي مره من المرات قاعد يم وليد وما شنو جاي نصيد، بعد ربعي هواي ربعي هنا على الجسر مالت النومه، جاي اصيد وما شنو، طقت لي وحده تقريبا بيها كيلو، والله لا يكذبني، 3/4 هيجي شكل. صدتها وكلها ما شاء الله ما شاء الله، عاشت ايدك. انا صدتها تونست بيها، انا قلت لكم اي صحيح، جبتها خليتها بالشمته. هاي اذا قمت انا ورجعتها يمهم هسه يقولوا لي انا احنا نريدها، فانا اريد ارجعها، ما اريد يعني اريد انها ينكتب لها عمر جديد، اريد ارحمها بين قوسين. المهم قلت لا ما ذبها يمهم، خليني اروح من هناك وراهم وانزلها. والله رحت وراهم، نزلت السمكه، حطيت غراضي والله شلعت. اكو هواي هيجي، اما الربع ربع هيك هاي القصه ياخذها. شنو السالفه؟ تجي مشنجة تجي. يلا ولك. انا اتعور. مرة ذاب هم على الكورنيش، بس إنه أماكن، يعني أماكن نصيد بها إحنا صيادة، مو هالشي هذن الأماكن اللي يصيدونهن أي واحد يجي يصيد بيهن، لا، إحنا عندنا أماكن خاصة نروح لها نصيد بيها. ليش؟ لأن نعلفها، نتعب على المكان. المهم هاي أحكي لكم قبل 3 سنوات. أنا بيها طبيعة، خيط فوق 20 ما استخدمه، فوق 30 العفو ما استخدمه، كله من 30 وجوا، أبو 25، أبو 30، أبو 20، كله هيك. يلا شانقة شانقة كلها بعجين يا أخي، ماكو هيك حكي. شانقة شباب، شانقة بس ناعمة. أولها المهم كمل لنا السالفة، كمل سوالفتنا شباب. تعورت، خاف ما تعيش، تعورت. يلا ناخذ حرامات تموت. المهم نرجع لسالفتنا. فقلت لكم انا صيدا كله خيط ناعم، كله من 30 وجوا. فذيك الايام جاي صيدا بلطي، هذا اللي احنا نسميه هنا بالبصرة اللي هو السلفري، اكو ناس تسميه الابيض. المهم فجاي يصيد بخيط 25 وطايح بالماي، يعني صاير حتى 15 10 هيك صاير. يا اخي هنا جاي اذب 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 هناك وطقني خيطي 20 ومسحوق بالماي، طقتني خشنة. توقعوا شباب ايش قد؟ كم كيلو؟ 4 كيلوات وفوق، يعني بيها فوق، يعني 4 كيلوات وفوق، يعني لا كيلو لا كيلوين، كيلو ينطح كيلو شباب. و20 خيط 20، شو اسوي؟ اجيبها من هنا واوديها من هنا، اجيبها من هنا واوديها من هنا. لا والله جبتها على الجرف، جبتها على الجرف وانا ماكو، ما بقى دم بجسمي، كله نزل. المهم هي تاخذ وانا انطي، هي تاخذ وانا انطي، وانا بجيب انا اوصلها للرائد. ترجع تركض تشرد، راحت جبتها، سحبت جبتها. المهم ولا تقولوا لي طلعتها، طلعتها فوق بخيط ابو 20 شباب، خيط ابو 20. هاي اقوى موقف صار وياي. اكو زلمه قاعد يمي، ما ردت احكي هذا الموضوع. اكو زلمه كان قاعد يمي، من شافني طلعتها، الله يرحمه اذا ميت، والله يهديه اذا عدل. فطلع له بلطيه، طلع له بلطيه وانا مطلع السمتيه هاي الخشنه، تخوف شباب تخوف. المهم وفحل، الفحل يصير دائما طويل مو متربن. لا اقول لكم ولا تقولوا لي، طلع له بلطيه الزلمه هذا، سوا. تكرمون السامع، جاب نعاله ويدق على البلطيه، طبه ما طبه، طبه ما طبه. يابا حجي نعل الشيطان، شنو هاي؟ قال يا اخي انت تصيد سمتي وانا اصيد بلطي. هو راد يحكيها يمكن بصورة مضحكة او هيك يريد يلطف الجو، بس موقفه يعني من شفته يدق على البلطيه تكرمون بالنعال بالشحاطه، هنا انا صدق ضجيت. انا سويت حطيت السمكة بالشمته مالتي، زرقتها بالجنطه، والله ايش عندي بعد باقي؟ ها ايش عندي؟ خليني اروح، لا يحطني بوحده يبربدني بيها. والله رحيت رباه سالفتنا. هذا اللي مثل ما تقول ما يحمد ربه ويشكر على النعمة اللي عنده. هذا لو باقي فالساعة ساعتين بوقتها كان الماي حلو وسمتية موجودة بالشاط. يعني إذا ماكو ام الأربعة نفس صيدتها أنا، أكو ام الكيلو كيلوين. ما حمد ربه وشكره، تعافى. من تعافى ربك الطابس شو اسمه بس بلطي. فهسه سمكة ماكو. هسه اكو واحد جاي يقول ربك انت متعافي وربك هالكك جاي يعطيك بس بلطي. لا سمكة ماكو بالشط، سمكة ماكو بالشط. لو اكو سمكة شاصدناها. انا اقول لك شانقة، اي اكو كثرة موجودة شانقة، بس بروبيان مو بعجين، روبيان مو بعجين. الروبيان شوية ريحته مو طيبة، لذلك أنا ما أصيد بيه. أنا أعطيني عجين، عجين ملك الساحة. بقى هسه شلون بالعجينة وطقت عندي الشانقة. ليش؟ لأن عجين صفر، طحين صفر، طحين صفر كل شي يجيب لي. اليوم المدة نازلة، بركة الله تصعد، نسوي النواهس. يا الله يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. تعي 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 شباب، حطوا لايك واشتراك، هاي لعيونكم. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. تعي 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 حق البزونة، تعي. ما شاء الله، هاي خشنة شباب، مخيفة هاي، وحش وحش شباب، وحش. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. خشنة. تعي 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 تعي. وردي وردي ابويا وردي. هاي شينه شينه ترقعة سودا هاي. ولك شيني ما تقول لي تمساح. اقول هذا يقول تمساح. ابويا اسف اسف. هاي بوسة للمتابعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. شباب شباب خشنا، شباب شباب خشنا، شباب خشنا، شباب خشنا. هو دبابة، هاي دبابة شباب، شباب دبابة شباب. بويا بويا، شنو هاي؟ دبابة هاي. اوقفوا لك، دبابة شباب، دبابة. ما شاء الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. شباب هاي هم خشنة، شباب هاي هم خشنة شباب. يا الله، هم خشنة شباب. اشتركونا بالقناة وخلونا لايك. ويا شيني هاي؟ هذا حلقوم. يا الله، خشنة شباب، خشنة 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 شباب، خشنة حلوة ما شاء الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. حتى بيضة ما شاء الله. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. تعي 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 يا شباب، قصة حلوة. يا الله، خشنة خشنة شباب، خشنة شباب، خشنة ما شاء الله، ما شاء الله شباب. شباب شنو هاي؟ حرفيا دبابة شباب. شنو هاي شباب؟ بويه شباب، شنو هاي؟ يو يوبه، شوف لي هذا الحجم، هذا الحجم وحشي وحشي شباب، وحشي شباب. اشتراك ولايك فدوى لقلبكم. اروح فدوى لقلبكم. با شباب، حجم قوي. هوش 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 هوش. هاي ترجع شباب. يا الله شباب، خشنة خشنة يا شباب. تعي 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 تعي. ما شاء الله. بلطي بلوط ولك بلوط عيون الشباب. اللهم صل على محمد وآل محمد. خشنا شباب، خشنا خشنا شباب. فحل ابويا، فحل اسود. ويا ابو الورد هذا. ولوك شباب قطعة الخيط، شباب يا شباب قطعة الخيط، قطعتي. يا الله شاش قد خشنة هاي. ولوك بلطة بلوط. شباب غيرت السنارة، كبرتها والخيط طولته، يعني ترتيبات ترتيبات ترتيبات. يا الله شباب خلينا نجرب هاي السنارة الخشنة وطعم خشن، بركة الله. يا رب رزقك، رزقك ورضاك يا الله. يا الله يا الله يا الله. يا شباب خشنة. صلى على محمد وعلى محمد. ما شاء الله شباب، لا تنسونا باللايك والاشتراك، ولين انا خلص المقطع انتظرونا مقطع ثاني. باي باي. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. وهاي أول ذبة. اللهم صل على محمد وآل محمد. وهاي أول ذبة شباب. يا أول ذبة تلوتي الله يحفظك، اقعد واسكت. أول ذبة.